الحمد لوليه والصلاة على نبيه، والنظم والعزم بالجزم، بوحدته بكبريائه، بسلطان وبإعلان وبتقان وبإيمان وبيان في فرقان. وحده لا شريك له، وحده بوحدة موحدا، بوحدة موحدة، بوحدة وحيدا وأحدا، بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال. لا شريك له ولا نظير له، ولا مثل له ولا مثال له، ولا وزير له ولا مقارن له، ولا مقازم له، ولا مضادي له، ولا مضارع له، ولا جلد بلد جسد رسو جزء نصب عزم له، ولا جذب وسمع بقاب بيت خصم له، ولا مقارن له، ولا مقازم له، ولا مطاني له، ولا مضارع له، ولا مناظر له. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآية. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا معيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا مقصومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق، من الحسن والصدارة والولاية والوقاية والعناية والهداية، ولا مانة ولا